افتهمت افتهمت. يعني عنده سوى اجواء، لان البارحة الجيش خطيه بالليل سوت لهم اجواء، نص الليل ضربت ما فتحت ربع ساعة، واليوم ما فتحت نص ساعة وسديته، فيريدون من عندي شغل، فلازم شوية. تم. عليك صغار لاموني والكبار، عليك صغار لاموني والكبار، ويا قلبه تمسك بحبهم، والكبار اللي الجامع وسط قلبي، والكبار تصلي وتسكر وتحكي علي. ليش تحكي علي؟ مقداد، انا الوحيدة ما احكي عليك ولا انطي بيك. والله؟ والله. ايش عجب يعني تحبيني اكثر من البنات الباقية، شنو السبب؟ حبيبي حسن، الف رحمه لوالديك، فهد الطيب. يعني انت محترم ويا العراقية. عافية. والله. يلا قولي كفو من حسن وفهد. كفو من حسن ومن فهد ومن.